اليوم اللطيف اللي انا لابستها تجنن بنات، كلش حلوة. طبعا رجعنا كررنا لكم هاي الموديلات الحلوة اللي تشوفوها لان انتم حبيتوها وطلبتوها من عندنا هواية، فرجعنا كررنا لكم اياها بالوان مختلفة وحلوه ونقشات جميلة. شوفوا هذا الموديل اللي لابسته الملكانه، تكرر لان انتم حبيتوه وردتوه. طبعا متوفر هو بهذا اللون الوردي واللون الاحمر مالته، هذا يكون هالشي يكون كلش حلو، هذا الموديل يجنن. هذا موديل ثاني هم بعد جماله شلون حلو، خامته تخبل وبارده، سعر 14,000. بعد البيجامه مالته تكون بهالشكل يجنن، متوفر بهذا اللون الثاني هم بعد اللون الثاني شلون حلو بصلي يجنن. هذا موديل اخر، طبعا الخامات مالتهم تجنن البنات، كلش حلوة بعد البيجامه والالوان الصيفية تجنن، كلش حلوة هذين القطع والموديلات اللي توفرت لنا. شوفوا هذا الموديل شلون حلو، wow يجنن، بعد البيجامه مالته شلون حلوة، خامتها كلش باردة. طبعا هالبيجامه تكون طويلة.